أهلا بكم وتمنياتي لكم بكل نجاح بكل تفوق. وإن شاء الله مع الكورس ده هتحس كده إن البيولوجي هيبقى سلس وسهل قوي، وبما إنه ريكوردد في أي وقت تقدر تراجعه. في الكورس ده هيبقى فيه فول اكسبلانيشن اللي هو في مجموعة الفيديوهات دي. مجموعة فيديوهات تانية هتبقى عبارة عن كويك ريفيجن اللي هو بتساعدك إن أنت تتذكر بسرعة. مجموعة فيديوهات تانية لكومبليت باست بيبر، لكن مع الفيديوهات بتاعه الفول اندرستاندينج احنا ستيب باي ستيب بنحل مجموعه من الاسئله ونتعلم هاو تو انسر خطوه خطوه. ان شاء الله كده مجموعه الفيديوهات دي تبقى مفيده ليكم وتوصلكم لاعلى نتيجه وما تكونش محتاج لاي حاجه ولا اي مجهود اضافي. النهارده هنتكلم على المين characteristics of living organisms. مين characteristics of living organisms. كل الليفينج organisms بتعمل respiration. كل الليفينج organisms بتعمل respiration. كلمة respiration ببساطة قوي تختلف عن اللي احنا نقوله كده بالعربي انه بيتنفس. بيتنفس يدخل هواء ويخرج هواء، ده مش respiration، لكن ده بنقول عليه breathing. breathing in breathing out، ده يدخل هواء يخرج هواء. امال ايه كلمه respiration؟ كلمه respiration كلمه مختلفه تماما عن المعنى اللغوي اللي احنا بنقوله بالعربي بيتنفس يدخل هواء ويخرج هواء، اللي اتفقنا ان دخول اير وخروج اير هنعرف قدام شويه ان ده بنسميه breathing. امال ايه بقى respiration؟ respiration ببساطة هي عبارة عن إن كل السيل هيروح لها الفود ماتيريال ولا بينقله البلاد ستريم، ولما يروح للسيل الفود ماتيريال فالسيل هتكسر بكيميكال رياكشن الفود ماتيريال وهتطلع انرجي. هو ده ببساطة respiration، أن يروح الفود جوه السيل والسيل تكسر الفود وتطلع انرجي. هو ده اللي بنسميه respiration. وأعتقد دلوقتي فهمت أن في فرق ما بين respiration و breathing. مرة تانية كلمة respiration هو عبارة عن chemical reaction اللي بيتكسر الفود to release energy in all living cells. مرة تانية respiration هو عبارة عن chemical reaction بتحصل جوه السيل ونبتدي نطلع energy، والانرجي دي هي الحياة بتاعتنا. تعالوا نشوف مرة تانية ونحفظ مع بعض definition of respiration. هو chemical reactions that break down nutrients in living cells to release energy, or you can say it easily, break down food to release energy in all living cells. break down food to release energy in all living cells. لو عايز تحفظها زي ما هي في النوت اللي هبعتها لك، chemical reaction that break down nutrient molecules in living cells to release energy for metabolism. What I mean by the term metabolism، كل الرياكشنز اللي بتحصل جوه الليفينج اورجانيزم نسميها ميتابوليزم، وهيكون لنا عليها كلام بعد كده. خلينا نفتكر مره ثانيه what is respiration. قولها باي طريقه تعجبك. chemical reaction بتكسر الفود وتطلع energy in living cells. 3 كلمات هي عباره عن break down of food to release energy in living cells. قولها باي طريقه تعجبك. respiration. Why all living organisms respire? To release energy. Where respiration takes place in all living cells. مرة تانية. Where respiration takes place in all living cells. وقدام شوية هتاخد topic كبير على respiration إن شاء الله. The second characteristic is nutrition. nutrition معناها بناخد حاجتين ونطلع 3 حاجات. ايه الحاجتين اللي بناخدهم؟ بناخد organic materials and mineral ions. So nutrition obtaining of organic materials and the mineral ions. نقصد ايه بorganic materials؟ material that can be taken from living organisms such as carbohydrate, fat, protein, vitamins. They are organic materials. Mineral ions such as sodium, potassium, calcium, magnesium, and others. So remember, nutrition obtaining حاجتين: organic materials and the mineral ions. Organic materials and the mineral ions، الحاجتين دول هعمل بيهم ايه؟ هعمل بيهم growth، بنكبر. التيشوز الجديده اللي بتتكون من الفود اللي احنا اكلناه. تيشو ريبير، نقصد ايه بتيشو ريبير؟ اتجرحت لاي سبب من الاسباب، عملت عمليه مثلا، الفود هيبتدي يصلح لك كل التيشوز اللي اتقطعت. وبرده بنكسر الفود ونطلع منه انرجي. هنحاول نحفظ مع بعض the term nutrition
برضه قولها بأي طريقة تعجبك، لكن هي obtaining حاجتين عشان نطلع 3 حاجات. obtaining organic materials and mineral ions for growth, tissue repair, and energy. Organic material which is obtained from living organisms, carbohydrate, fat, protein, vitamins, mineral ion like sodium, potassium, calcium, and so on. Nutrition خدنا حاجتين organic materials and mineral ions. خدنا الحاجتين دول نعمل بيهم ايه؟ هنعمل بيهم 3 حاجات. جراث، احنا بنكبر بالاكل اللي احنا اكلناه. تيشو ريبير، اتجرحت عملت عمليه لاي سبب من الاسباب، ابتدت السيلز بتاعتك تتصلح باستخدام الماتيريالز اللي اخدتها من الفود، وبرضه بتكسر الفود وتطلع انرجي. وافتكر انه ريليس اوف انرجي فروم فود ده اللي سميناه ريسبيريشن. خلينا نحفظ الديفينيشن ده: obtaining of organic materials and the mineral ions for growth, tissue repair, and energy. مرة أخيرة تعال نفتكر definition of nutrition: taking nutrients which are organic substances and mineral ions to be used in growth, tissue repair, development, and production of energy. This is the definition of nutrition. ثالث definition في المين characteristics of living organisms هو عبارة عن excretion. وعشان أفهم كويس المينينج بتاع excretion لازم نعرف كلمة مهمة أوي، إن حياتنا كلها عبارة عن مجموعة من الكيميكال رياكشنز. حياتنا كلها، حركتنا، تفكيرنا، digesting food, break down food، كل ده عبارة عن chemical reactions. أي reaction بيحصل inside the living organism هنسميه ميتابوليزم. تاني، أي رياكشن بيحصل جوه الليفنج أورجانيزم بسميه ميتابوليزم، وقدام شوية هنتكلم بتفصيل أكتر وفي درس خاص عن الميتابوليزم. مبدئيا نفتكر كلمة ميتابوليزم اللي هي عبارة عن chemical reactions that take place in living organism. أي رياكشن بيحصل جوه الليفنج اورجانيزم and needed for its life is known as metabolism. طب definition of excretion بقى بيقول لي excretion يعني جسمي excretes what؟ هيتخلص من ايه؟ 3 حاجات قولهم باي ترتيب يعجبك. removal of toxic materials. toxic materials ممكن تبقى materials اتعملت inside the body. في جسمنا بعض الرياكشن زي ما هنشوف قدام، في بعض الرياكشن تعمل المادة اللي اسمها يوريا اللي بتطلع مع اليورين. It is toxic materials. It is made in the body. مرات toxic material أدخلها inside the body. بناكل ألوان صناعية، مواد حافظة، ممكن ناس بتاخد أي أنواع من الدرينكس، المخدرات أو whatever. كل دي عبارة عن toxic material. كوني أتخلص من التوكسيك ماتيريال دي خطوة من خطوات الإكسكريشن. يبقى تاني على excretion removal of toxic material and waste products of metabolism. waste products of metabolism. وزي ما اتفقنا ان كلمه ميتابوليزم الرياكشنز اللي بتحصل جوانا، نتيجه الرياكشن هتطلع بعض الويست برودكتس. مثلا لما بنكسر الفود بالبروسيس اللي بنسميها ايروبيك ريسبيريشن جوه السيلز بيبتدي يطلع كربون دايوكسيد. خروج الكربون دايوكسيد ده يعتبر اكسكريشن لانه ويست برودكت اوف ميتابوليزم، هو ويست برودكت بتاع ناتج رياكشن معين اللي هو البريك داون اوف فود اللي سميناه ريسبيريشن. مش بس كده، لكن كمان اتخلص من المواد الزايده عن احتياجي. انا شربت ميه، لا الميه توكسيك ولا هي ويست برودكت اوف ميتابوليزم، لكن لان هي ازيد من احتياجي طلعت تو ذا اوتسايد. excretion, removal of toxic materials, waste products of metabolism, and the substances in excess of requirement. مرة تانية حاول نحفظها مع بعض. excretion قولها بأي طريقة تعجبك. removal of toxic material, waste product of metabolism, and the substances in excess of requirement of the organism. مش هنسى كلمة metabolism، أي reaction بيحصل جوه أي living organism. ادي الديفينيشن بتاع الاكسكريشن ريموفال اوف توكسيك ماتيريال ويست برودكتس اوف ميتابوليزم، وده المينينج اوف ميتابوليزم: chemical reactions in cells including respiration and substances in excess of requirement of the organism. Another characteristic of living organisms is growth. وببساطة قوي كلمة growth معناها increase in size, increase in size
and dry mass. increase in size and dry mass. نقصد ايه بكلمة dry mass؟ الماس of the living organism after removal of its water content. أو organism بعد ما نشيل منه كل المية، وهنشوف ازاي ممكن نشيل منه كل المية عشان نقول dry mass. طب ليه بنقول increase in size and dry mass؟ هو ده اللي بنقول عليه growth. ليه مش فريش ماس؟ ليه مش بالمية اللي فيه؟ أنا أفترض إن أنت وزنك مثلا 40 كيلو وشربت ازازه ميه، ممكن تقف على الميزان يبقى وزنك 40 وشويه. هل الزياده نتيجه ان انت شربت ميه دي اسميها جراف؟ لا. جراف انكريز ان سايز اند دراي ماس، يعني اكسكلود نسبه الميه اللي في الجسم، واحنا جسمنا من حوالي 60 ل 70% عباره عن ميه. مره ثانيه، جراف انكريز ان سايز اند dry mass. increase in size and dry mass نتيجة ايه؟ زيادة في number of cells وفي size of cells. growth increase in size and dry mass نتيجة increase in number of cells أو increase in size of cells. This is known as growth. تعالى نبص على كلمة growth مرة تانية. permanent increase in size and dry mass. ازاي؟ by increase in cell number or cell size or both. مرة تانية، growth increase in size and dry mass. increase in size and dry mass نتيجة ايه؟ زيادة في السيل نمبر وزيادة في السيل سايز أو الاثنين مع بعض. This is the meaning of the term growth. أما بعد شوية هنتكلم how to prepare a dry mass. ازاي ممكن ان انا اشيل الميه من وزن living organism. اما كلمه reproduction the process that makes more of the same kind of the organism. the processes that make more of the same kind of the organism. مثلا say human خلف humans، كلب خلف كلاب of the same kind. so the processes that make more of the same kind of an organism. Another characteristic is movement or locomotion. Movement أو locomotion, an action by an organism إنه يحرك part or parts of its own body أو يحرك جسمه كله from one position to another, from one place to another. Other characteristic which is sensitivity. Sensitivity, it's given other name, irritability. Sensitivity أو irritability is the ability of the living organism to detect and respond to different stimuli. مرة تانية، ability of the living organism to detect and respond to different stimuli. detect يعني هحس بالحاجة، respond هعمل action، stimulus أي مؤثر، heat, light, pressure, chemical، كل دي external stimuli. جوانا في other stimuli، احساس بجوع، احساس بعطش، احساس بألم، كل دي نسميها internal stimuli. singular of stimuli is stimulus. خلينا نحفظ مع بعض sensitivity أو irritability، وبرضه عشان نفهمها نقرب الفكرة أكتر. لو نورت في عينك نور جامد، الأول أنت detect أن في نور جامد، وبعد كده عملت response، غمضت عينك، وبالتالي كان الستيمولس هو اللايت. لمست هوت اوبجكت كان الستيمولس هو الهيت. الاول انت ديتكت ان في هيت، وبعدين عملت ريسبونس، رفعت ايدك. sensitivity او irritability عباره عن جزئين، detect and respond to different stimuli. singular of stimuli is stimulus. stimuli ممكن تبقى external زي heat, pressure, chemical, light. ممكن تبقى internal، feel of pain، احساس بجوع، احساس بعطش، كل دي نقول عليها internal stimuli. تعالى نتكلم على تفاصيل الكلمه اللي قلناها في الديفينيشن اوف جروث، وقلنا increase in size
and dry mass. increase in size and dry mass. وقلنا ان dry mass هي ان انا اوزن الاورجانيزم after removal of its water content. وطبعا after removal of its water content طبعا كده هو مات. طب ازاي ممكن نحضر دراي ماس؟ ازاي ممكن نحضر دراي ماس؟ هفترض ان انا عندي بلانت وانا عايز اجيب الدراي ماس بتاعه البلانت ده. تعال نشوف كده هنحضر الدراي ماس دي ازاي. هاجي في اوفن او انكيوبيتور، انكيوبيتور بندي معنى حضانه، وجوه الانكيوبيتور دي هنظبط درجه حراره على كام؟ هنظبط التمبريتشر ما بين 60 و 40. هنظبط تمبريتشر ما بين 60 and 80، ما بين 60 and 80 degrees. ليه 60 to 80 degrees temperature مناسبة قوي to increase rate of evaporation. أنا عايز أبخر المية عشان أجيب الدراي ماس without burning. يبقى ليه اخترنا temperature about 60 to 80 to increase rate of evaporation without burning the sample. هجيب الحاجة اللي أنا عايز أعمل لها الدراي ماس. هجيب الحاجة اللي أنا عايز أعمل لها الدراي ماس. وأحط الحاجة هنا ولتكن بلانت مثلا، وحطيت البلانت هنا وأنا عايز أجيب الدراي ماس بتاعة البلانت ده. أنا هحطه في الفرن ده، اسيبه for a period of time، اطلعه ابرد واوزن، ارجعه مره ثانيه اسخن شويه وبعدين ابرد واوزن، ادخله مره ثانيه واسيبه for a period of time، وبعد كده نعمل تبريد ونوزن. طب يا ترى ليه بعمل كده؟ عايز اتاكد ان كل الميه حصل لها evaporation. طب وهعرف ازاي ان كل الميه حصل لها evaporation؟ لو اتكرر معايا الستيب دي كذا مره. انا بسخن ابرد واوزن، طلع certain ماس، ابرد واسخن واوزن وطلعت نفس الماس. اول ما يطلع لي مرتين او ثلاثه ورا بعض ان انا بعد ما بسخن برجع لنفس الماس، هعرف كده انه الميه كلها اتبخرت واللي فضل عندي ده هو الدراي ماس. This is how to prepare a dry mass. مرة تانية بحطها في فرن درجة حرارة between 60 and 80، بسيبه يبتدي يبخر المية، أبرد وأوزن وأكرر البروسيس لغاية لما ألاقي كذا مرة الوزن remain constant، أعرف كل المية حصل لها evaporation. تعال نشوف الأسئلة بتيجي على الجزء ده إزاي. الأسئلة دي يا إما بتيجي في paper 2 MCQ، يا إما بتيجي عبارة عن define في paper 4. mainly بتبقى paper 2 عبارة عن MCQ أو بتيجي paper 4 as define. تعالى كده نحل مع بعض ده. What are the characteristics of all organisms? Egestion، وكلمة egestion معناها removal of undigested food. removal of undigested food. And you remember that egestion is not a characteristic of living organism. تخرج الفود اللي ما اتهضمش، وبالتالي ايه is wrong. يبقى دي wrong. Excretion and nutrition. Yes, all living organisms بيعملوا excretion، كلهم بيعملوا nutrition which are obtaining of organic materials and the mineral ions for growth, tissue repair and energy. أما nutrition and photosynthesis ما تنفعش ليه؟ لأنه مش كل living organisms can carry out photosynthesis. في السؤال ده what is the characteristic of all living organisms? breathing، اتفقنا breathing not a characteristic of living organisms. breathing تدخل هواء ونخرج هواء، يعني لو معاك سيرنج وعمال تزق البستون لبره ولجوه فانت بتدخل هواء وتخرج هواء exactly like breathing not a characteristic of living organism but respiration. breathing is wrong. circulation ممكن اي حاجه تعمل circulation، لو انت عندك ماشين او حتى في العربيه البنزين بيعمل circulation او whatever. egestion يعني يخرج ال undigested remains، واتفقنا دي مش characteristic of living organisms but sensitivity واللي انت فاكر او irritability ability to detect and respond to different stimuli. so the answer is D. في السؤال ده which process involves the release of energy؟ أكيد من كل دول هيبقى respiration، وافتكر respiration عبارة عن breakdown of food to release energy in all living cells. في السؤال ده شوية plants شوية animals decomposers اللي هم بيعملوا decay such as bacteria fungus. بيقول لي what
processes carried out by all living organisms shown. هل بيعملوا photosynthesis؟ لا طبعا مش كلهم. البلانت بس اللي هيعمل photosynthesis. pollination البلانت بس اللي بيعمل pollination، يعني عبارة عن انتقال البولين جرينز اللي هي بتمثل الميل reproductive cells. respiration yes كل living organism بيعملوا respiration. اما كلمة transpiration ودي اللي هناخدها قدام شوية وهي عبارة عن evaporation of water from a plant، فهي خاصة بس بالبلانت. عشان كده اللي هيبقى مشترك لكل living organisms دول هيبقى عبارة عن respiration. برضو which characteristic is shown by all living things؟ breathing لا، growing yes كل living organism بتعمل growth. اوكي sleeping walking طبعا المين characteristic كان عندنا الجروث. في السؤال ده which characteristic of living organisms is described by the following definition؟ ability to detect and respond to environment، وطبعا ده هيبقى sensitivity أو irritability. كل الأسئلة في الجزء ده هي أسئلة متكررة مهمة أوي، هتكون حافظ الكيوردز بتاعت الديفينيشن، هتقولها بأي طريقة تعجبك. مهم أوي إن تبقى involved المين scientific items اللي في الديفينيشن. وزي ما أنت شفت هو يا إما في بيبر 4 هيقول لك define، يا إما في بيبر 2 هتختار الأنسر الصح. شكرا ليكم واتمنى اشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي. في الفيديو اللي جاي هنتكلم على الكلاسيفيكيشن ان شاء الله. شكرا وجود باي. وحيد ونيس.